علاه عمك شتي شي مغربي على وجه الكره الارضية المغربي تيبي لخوه الخير؟ عمك شتي شي مغربي كيبي لجارو الخير؟ عمك شتي شي مواطن مغربي كيبي لجارو الخير؟ ايوا ندير معاك حل ونتحداك انايا، يلا نتحداك. الا كان عندك كتفتخر بالجيران وكتفتخر بالناس، تقول باقي الناس طوب وحجر، انت اللي كتقول لي طوب وحجر، انا تيبان لي الحجر كاع ما كاين الطوب. انت اللي باقي كتثق بالناس. حربوش ونعطيك الفكرة، حربوش بدا تدخل شوية السيمه وشوية الرملة مقنته، دخلها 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 دخلها، دير بحال بيت، تزيد شي بيت في السطاح، شي توياش في السطاح، وشوف والله المقدم لا ساق لك الخبار، والله القايد لا ساق لك الخبار، ولكن شكون اللي بيسيق لهم الخبار؟ هذاك جارك اللي حداك، هذاك جارك اللي ساكن حداك هو اللي بيمشي يجيبهم لك، هذاك جارك، هذا المغربي اللي كتقول انت طوب وحجر، هذاك المغربي اللي كيتشفى في خوتو. اي حنا كنتشفاو، وحنا تتبي دير الاضراب، شوف كتبي دير المظاهرة على حقك على شي توشيه وما كتلقاهمش يتجمعوا ليك. بحال واحد العام الا عقلتو، راه نفكركم واحد العام فاش كانوا داروا الاضرابات الصغار الطاكسيات، داروا الاضراب الطاكسيات، عقلتو ياك؟ ايوا الاغلبية في الطاكسيات في مراكش خدامين، تيقول لك هذا النهار الهمزة، هو بيضرب الهمزة حين سايقه حمزة ونسى بما هو بما مكلخ، وهو هادو تيتسموا مخيات، تيتسمى مخي وبزاف عليه مخي، تا مخي نقي عليه مكلخ. قال لك بيضرب الهمزة، قال لك الله. تخيل معايا بحال هذا النوع هذا اللي بيضرب الهمزة على ما ضرب شمو الله، ما ضرب امو تلافه، هكا دايرين هكا، والله لا تجمع لك شي واحد. راه حنا ما فيناش هاد الروح هادي، حنا ها انتم نبسط لكم الامر، انا كنبسط لكم الامور، حتى الناس ما فاهماش وما بغاش تفهم نفهمك. دخل دابا شوف حربوشه، دخل دابا هادو اللي كيهضروا اللي كضربهم الغير على المغرب والغير على المواطنين وكذا، دخلهم، دخل قرا الكومونتيرات، كتلقاه تيقول ليه راه حنا معاك تتشت، وملي كيتشت كيردوه انفصالي وكيردوه كذا ونفس الاشخاص. هذا هو المغرب، هذا هو المغرب. الا انت كي بيتي الصحة تقدم، وكي بيتي التعليم تقدم، وكي بيتي المعيشة تقدم، وكي بيتي السكن يتقدم، وكي بيتي الشباب يتقدم، ملي فيه ملي عايشين مع هاد ملي عايش مع هاد الوسخ هذا راه وسخ ميكروب، هادي سوسة، هادي سوسة وكاينه في الجدر لتحت، كي بيدير تحيدها، كي بيدير. ها هي الانتخابات جاية، بيبان لك باقي الحلوف كيتباع ب 4000، وإلا كاع ما تباعش ب 4000 غادي تقدم واحد الشوي، حنا بلا ما نسموه داك اللي عنده الودنين الكبار غادي نزيدوه واحد الشويه وغادي يولي تشرى ب 10000 صافي. هكا هذا هكا، وانت بيتي الصحة تقدم وبيتي انا كما تنقول لكم ردوني هي هبيل وحلل مع راسك وشوف، ولا بيتي تعبر بما جارك مزيان وجارك راجل مزيان كي تقول لي انت بما كاين الطوب والحجر، دير هاد القضية اللي قلت لك، حربوش دير بحال بيت تبني شي بيت، حربوش دير بحال بيت تزيد شي دروج، وشوف المقدم راه ما يسيقش الخبار حيت المقدم عندوش غلط اخرى، ولكن شكون اللي بيسيق ليه الخبار؟ هذاك جارك ولد الحرام، هذاك الولد الحرام، وهذاك القتال، هذاك كيتسمى قتال، هذاك الجاسوس اللي حداك، هذاك الجاسوس اللي حداك هو اللي بيصيفطهم، هو اللي بيقول لهم راه انت كنتي كتبني، راه انت كنتي كديري، راه انت كنت، راه ما يسيقش لك الخبار. شوف المقدم والقايد والشيخ وذاك والله ما يسيقوا لك الخبار الا بديتي بالجوع، والله ما يسيق لك الخبار الا كنتي مريض، والله ما يسيق لك الخبار الا كان عندك شي واحد في الدار بيموت، والله ما يسيقوا لك الخبار. تيسيقوا لك الخبار الا كنتي بتزيد شي حاجة، وشكون اللي تيسيقها لهم؟ هذاك جارك، هذاك جارك اللي كان حداك، اللي كان حداك اصاحبي، هذاك جارك اللي كان حداك اللي ما ساقش لك الخبار ملي كنتي مريض ومهموم ومضيوم وما معشيش وما مغديش وما عندكش فلوس السبيطار وما عندكش فلوس كذا، هذاك هو اللي بيسيق لهم الخبار بما انت راه انت كدير تتبني، راه انت كتحفر، راه انت كتهبش، راه انت دخل عندك البراني للدار، راه انت دخل عندك الغاشي للدار. هذاك جارك، هذاك جارك، ذاك ولد الحرام، هذا نقول هي ولد الحرام هذاك.